عندنا فتت ملوخية. الفرخة دي نطلعها كده تلات أرباع سوا ونحطها في الفرن قبل ما تتحمر. هنطلعها تاني وندهنها بهريسة الملوخية. النهاردة نعمل لها الفتة بتاعتها بالدمعة، فتت ملوخية بالدجاج. فرخة كاملة، مرق، ملوخية، بصل، رز، عيش محمص، ملح وفلفل، ثوم وكزبره ناشفه وصلصه طماطم، سمنه، كزبره خضراء، هريسه، بصلايه مفرومه اهي وكتيره، خلي بالكم مش يعني قليله. ادي حبه زيت، وادي البصل. البصلايه اهي مع التوميه، ادي فلفل حار، سن التوم مش ياما عشان حدايا توم تاني، شويه كزبره خضراء، طماطم، دول كده على جنب. ده المرق بتاعي، وراعي نفسي في الشوربة كده، حبة طماطم، حبة هريسة، وادي بقية الهريسة. وادي حبة زيت، ملح وفلفل، وسيلكشن توجذر، قول يلا بقى، يلا بينا نلمع كده. هريسة يا جمال النبي، ايوه النبي، اوطي بقى النار عليها عشان ما تتحرقش مني. فل وكده ندفع على دي. وادي هنا بقى ايه، التخديعة او التقلية او الدمعة اهو. شفت بقى هنا يا عمي، ياه الشوربة بتاعتي. اوعي الشوربة تعدي منك وتخف منك الملوخية. نقيس الأول حبة دمعة، الله الوكيل، خلي الواحد يدمع اهي. لو عندنا نزود نزود، لو عندنا لو عايزين نزود نزود. حلوة صلاة النبي. ده العيش بتاعي، ده الرز بتاعي، حبة من الشوربة الجميلة دي هنا. نص الرز بتاعي، الطشة بتاعتي، ثوم، كزبره،